السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم إن شاء الله رح نشرح الصفحات الأولى من كتاب السنة الرابعة متوسط لغة إنجليزية. تابعوا معايا، نبدأ بسم الله على بركة الله. إذن عندنا before you listen، قبل أن تستمع. Identify the dishes below and say in which country each of them is eaten most. قبل ما نسمعوا الأجوبة ولا قبل ما نسمعوا المحادثة، انتوما رايحين تخموا في اسماء هذه الاطعمه اللي راهي قدامكم، وشكون البلد المشهور بكل وجبه من هذه الوجبات او بكل اسم من هذه الاسماوات. عندكم الامثله راهي تحت الصور. الاسماوات عندكم fish and chips، السمك والشيبس. اوكي، هو chips، fish and chips. تكملوا تقراوا الاخرين وحدكم. هنا رايحين من هذه الكلمات ديروا الاسماوات نتاع هذه المأكولات اللي راهي قدامكم، تخرجوا كل اسم وتحطوه تحت الصورة المناسبة. عندكم fish and chips، chicken tandoori، haggis، Yorkshire pudding and hamburger. اوكي، عندكم هذه خمسة اسماوات. كاين 3 أسماء صحيحة راح نديروها تحت كل وحدة، كل صورة من هذه الصور، وتحطوا الاسم البلد اللي يشتهر بكل أكلة من هذه ال3 مأكولات. إذن الصورة اللي في الوسط هي باينة it is a hamburger. الهامبرجر وين مشهور؟ وش من البلد اللي مشهور به؟ أعطونا اسم البلد اللي مشهور به كل أكلة من هذه الأكلات. رايحين تستمعوا. اوكي، رايحين تستمعوا على عندكم الآن محادثة تستمعوا لها، وقبل ما تستمعوا رايحين تشوفوا الصور وتكتبوا اسم الأطعمة تحت كل صورة، وتكتبوا اسم البلد اللي ينتج كل صورة أو المشهور بكل من هذه الوجبات، ومن بعد رايحين تستمعوا. إذن عندنا السؤال الثاني: What is the most popular dish in the world today and what restaurant has made it famous? What is the most popular dish in the world today and what restaurant has made it famous? هنا ثاني قبل ما تستمعوا قال لك ما هو الطبق المشهور في العالم هذه الأيام. رايحين تخرجوا لنا الطبق المشهور في هذه الأيام، وما هو الريستورانت المطعم الذي صنعه ولا المطعم المشهور به. رايحين تعطونا اسم الأكلة اللي راهي مشهورة هذه الأيامات في العالم وشكون المطعم اللي انتجها. هذه قبل ما تستمعوا رايحين تفكروا وتجيبوا أسئلة من عندكم as you listen. اوكي، as you listen بعد تسمعوا. هنا بعد ما استمعنا وكملنا هذا الجزئين listen to your teacher as she or he، الأستاذ تاعك ولا الأستاذة تاعك read the script for the first time and answer the questions below. هنا بعد ما تسمع الأستاذ تاعك ولا الأستاذة تاعك اللغة الإنجليزية قرأت الحوار أو قرأت النص، the script هو النص، رايحين تجاوبوا على الأسئلة اللي راهي قدامكم. How many speakers are there؟ كم عدد المتكلمين في هذا النص؟ What are their names and where are they from؟ ما هي أسماؤهم ومن أين هم؟ Where are from and where are they from؟ ومن أين هم؟ Where are they from؟ What are they talking about؟ عن ماذا يتحدثون؟ Are they really angry with each other or are they simply teasing each other؟ هذه ما نشرحها لكم، راح تكتشفوا وحدكم السؤال والجواب. What do they decide to do in the end؟ What do they decide to do in the end؟ ماذا قرروا أن يفعلوا في الأخير؟ إذن هنا عندكم الحوار بين شخصين أو 3 أشخاص أو 4 أشخاص، رايحين تكتشفوه وحدكم وتعرفوهم منين جاو، من أين هم، من أمريكا، من ألجيريا، من أي بلد، وتعرفوا الموضوع اللي راهم يحكيوا فيه وإذا راهم متفاهمين فيه ولا ما همش متفاهمين، ووش قرروا في الأخير أنهم يديروا. أوكي، what are they talking about هو الموضوع اللي راهم يحكيوا فيه. are they really angry with each other or are they simply teasing each other؟ اسكو راهم زحفانين من بعضهم ولا راهم غير يتمسخروا مع بعضهم. اوكي، what do they decide to do in the past or in the end؟ عفوا، وش قرروا أنهم يديروا في الأخير؟
راحين تكتشفوه من خلال الاستماع نتاعكم للسكريبت اللي رايحة تقراه لكم الأستاذة، النص اللي رايحة تقراه لكم الأستاذة أو الأستاذ، وتجاوبوا على هذه الأسئلة. ديروا كل سؤال قدامه الإجابة نتاعو. إذا ننتقلوا للصفحة الموالية ولا نكملوا هذه الصفحة. عندنا listen to your teacher as he or she reads the sentences on the next page and show with an arrow whether the intonation goes up or down at the end of each of the questions. عندكم مجموعة من الأسئلة راحين نقراوهم ونديروا الانتونيشن بسهم. an arrow هو السهم، إذا كان السهم طالع الانتونيشن طالعة، وإذا كان السهم هابط الانتونيشن هابطة. هنا الانتونيشن قريتوها، راح نعطي لكم فكرة فقط عليها. الانتونيشن تكون طالعة وتكون هابطة كي يكون عندنا WH questions الأسئلة بال WH questions اسكو تكون طالعة ولا تكون هابطة. وكي تكون عندنا yes or no questions اسكو تكون طالعة ولا هابطة. انتم رايحين تكتشفوا هذا مع الأستاذ نتاعكم اللي أصلا هذه سبق ودرتوها في السنة الثانية والسنة الثالثة متوسط. إذا هنا المجموعة تاع الأسئلة راهي قدامنا، عندنا 6 أسئلة. السؤال الأول You didn't know that, did you? You didn't know that, did you? You didn't know that, did you? أنا هنا راح نقراها لكم سؤال ب intonation باش تكتشفوها لازمكم تقراو السؤال وتشوفوا السؤال بواش راهو يخلص. اوكي You didn't know that, did you? You didn't know that, did you? هنا تديروا سهم طالع ولا سهم هابط. You know what food we can eat anywhere in the world today, don't you? You know what food we can eat anywhere in the world today, don't you? It is the hamburger, isn't it? It is the hamburger, isn't it? You know the number of McDonald's restaurants open in the world today, don't you? You know the number of McDonald's restaurants open in the world today, don't you? You are happy now, aren't you? You are happy now, aren't you? Let's have a walk first, shall we? Let's have a walk first, shall we? إذن هنا هذه المجموعة تاع الأسئلة راح يديروا سهم طالع ولا سهم هابط for the intonation. راحين تشوفوا السؤال كيفاش راهو يطرح. عندنا aren't you, don't you, isn't you and did you, don't you. دوكا هنا هادو اللي راحين تعرفوا بهم الانتونيشن إلا يكون طالع ولا يكون هابط. راهي عندكم قاعدة ومن بعد راحين تتعرفوا عليها في الكتاب وأقراوها سوا وأحفظوها وفهموها. There are 2 types of questions above. Which one call for yes or no answer and which one supply ask for agreement. هنا عندنا نوعين من الأسئلة. في الإنجليزية أصلا عندنا نوعين من الأسئلة، عندنا WH questions وعندنا yes or no questions. هنا عندنا هذا النوعين، عندنا سؤال يحتاج الإجابة بنعم أو لا، وعندنا سؤال يحتاج إلى معلومات مفصلة، عندنا yes or no answer وعندنا supply task for agreement. راح تكون معلومات مفصلة عن هذا السؤال، الإجابة تكون بالتفصيل. Listen to the whole dialogue again and check your answers to the questions above, then act. هنا نقرأ الجزء الأول ونفهمه لكم. Listen to the whole dialogue again and check your answers to the questions above. راح نعاودوا نقرأ تسمعوا الديالوج كاملة وتصحوا الإجابة للأسئلة اللي رانا نديروا فيها. Then act out the first 6 lines of the dialogue with your partner. من بعد وش راح تدير؟ راح تجيب 6 أسطر الأولى رايح تمارسها أنت وصديقك. حين هو يطرح عليك السؤال وانت تجاوبه، أو العكس هو يطرح عليك السؤال وانت تجاوبه، ومن بعد تقلبوا الأدوار رايحين تخيروا 6 أسئلة ومع أجوبتها. عندكم هذه الأسئلة رايحين تخيروا منهم هما أصلا 6 رايحين تخدموا على هذه 6. أوكي
تحبوا تبدلوا المطعم، تحبوا تخلوا المطعم ماكدونالدز، تحبوا تبدلوه تجيبوا طبق آخر، لأنه هنا عندنا الهامبرجر راح نبدلوا الطبق نجيبوا طبق آخر. أوكي، دوكا هنا عندنا grammar window. Read aloud the sentences in exercise 2 above, then do activities B and C below. عندنا 2 activities B and C. كيفاش راح نخدموهم؟ راح نقراو the sentences in exercise 2 اللي سبق دركا وتحدثنا عليها ودرناها، ونكملوا then we do the activities B and C. عندنا complete each of the blanks with the appropriate word. عندنا down, fallen, rising and up. عندنا 4 كلمات راح نكملوا هنا نملوا بها الفراغات لهذه القواعد. دوك هنا راح نعرفوا القاعدة. We have 2 types of tag questions. 2 types of tag questions. Tag questions with intonation. The tag questions with intonation. عندنا fallen and rising. راح نديروا واحدة fallen واحدة rising. If the intonation of a tag question goes دوكا goes وين الفوق ولا التحت, the speaker is not completely sure of what he or she is saying. She or he is asking a question to get information. هنا to get information وش تكون intonation؟ تكون fallen ولا rising؟ يكون هو السؤال اللي يحتاج أجوبة yes or no questions ولا WH questions. If the intonation of a tag question goes الفوق ولا التحت, the speaker is sure of what he or she is saying, or he or she is only using the question to check information and ask for agreement. دوكا هنا راح تقراو هذه المعلومات وتكملوا الفراغات. Okay. Compare sentences A and B and answer these questions. راح تقارنوا بين sentences A and B وتكملوا بهذه questions. عندنا what is the form of the verb in the tag question when the sentence starts with a positive statement. راح نجيبوا نوع السؤال كي تبدأ statement بالpositive وشنو هو نوع السؤال. وعندنا what is the form of the verb in the tag question when the sentence starts with a negative statement. هنا رايحين تقارنوا ما بين الجمل A و B وتجاوبوا على هذه الأسئلة. رايحين تقارنوا فيما بيناتهم وتجاوبوا على هذه الأسئلة. رايحين تكتشفوا معلومات جديدة. نروحوا للpractice. Write tag questions for the following sentences. عندكم sentences رايحين نديروا لهم the right tag. She knows the recipe for shorba. كملوها. This restaurant can sit 30 people. كملوها. They drink tea in Tamanrast. كملوها. They eat pudding in England. It is a lovely evening for a party. You don't know how to make English tea. ونكملوهم. هذه الsentences تكملوهم بالtag questions اللي توالمها. بعد عندنا pair work. عندنا pair work معناتها عمل زوجي. Act out short dialogues using sentences with the tag questions. with tag questions رايحين تخدموا زوج مع بعضكم تخدموا أسئلة يكون فيها tag questions. Once to ask for agreement and another time to ask for information. مرة السؤال يكون نطرحوه باش نسقسيو على agreement تكون عندنا yes or no, ومرة تكون عندنا information تدخل في WH questions. إذا قلت لكم راح تخدموا أسئلة مع بيناتكم مرة تكون فيها agreement ومرة تكون فيها information. عندنا write it up. Look at the names of foods and drinks in the box. Then write the names of those you know, where they come from in column A, and those you don't know in column B. عندكم مجموعة من المأكولات والمشروبات رايحين تخدموها في هذا الجدول. كي تكون تعرفها وين وشنو هي وين البلد اللي مخدومة فيه ديرها في الكولون A. اللي تكون ما تعرفهاش ديرها في الكولون B. column B عندنا A and B. عندنا مجموعة من الفودز and drinks مجموعة مأكولات ومشروبات رايحين تصنفوهم في الجدول. عندكم column A وعندكم column B. column B راح نديروا فيه those you don't in
column B those you don't معناتها you don't know اللي ما عندك عليها حتى معلومة. عندنا column A عندنا for example T وين مخدوم في China اوكي يجينا من China هنا نعرفوه درناه في الأي. عندنا column B عندنا مجموعة هنا عندنا T artichokes اللي هو القرنون oranges البرتقال potatoes البطاطا sugar السكر dates التمر tomatoes الطماطم coffee القهوة منين تجي figs التين corn الذرة mint هو النعناع rice هو الأرز ولمن هو القارص. هنا اللي تعرفوه ديروه في الكولن A وديروا اللي قدامه البلد اللي ما تعرفوش خلوه في الكولن B اوكي. عندنا tea artichokes oranges potatoes sugar dates tomatoes coffee and figs corn mint rice and lemon. إذا نحن فهمتوا واش رايحين نديروا. رايحين نديروا في الكولن A المأكولات اللي تعرفوهم سواء كانت خضر أو فواكه أو مشروبات أو مواد غذائية في الكولن A اللي تعرفوه وديروا قدامه البلد واللي ما تعرفوهش ديروه في الكولن B ديروه في الكولن B هكا باش تسهل عليكم الأمور. اللي نعرفوه نديروه في الأ ولا في A واللي ما نعرفوهش نديروه في B اوكي. عندنا now act out dialogues using following tag questions for those foods and drinks you know where they originally came from and rising tag questions for those you don't. هذوك راح نديرو تمرين تخرج من الطابلو أسئلة ولا دير dialogue عندك questions وعندك answers. دير dialogue فيها questions في following tag تكون yes or no question وفي raising tag ديرهم no yes or no questions ولا WH question WH questions. هنايا انت راح تدير dialogue تكون فيها following tag questions and raising tag questions. إذا كان هذا هو الشرح لهذه التمارين الدروس. هاو عندكم هنا مثال ما نقراه لكمش تقراه وحدكم وتتبعوا عليه. نتلاقاو في الدروس القادمة إن شاء الله.